بسم الله الرحمن الرحيم الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان والسماء رفع ووضع الميزان لا تطور في الميزان واقيم الوزن بالقسط ولا تخسر الميزان والأرض وضعها بالأنام فيها أفاتهة والنخل ذات الأكمام والحب ذو العصف والضيحان فبأي آلاء ربكما تكذبان خلق الإنسان من صلصال كالفخار وخلق الجن من مارج من نار فبأي آلاء ربكما تكذبان رب المشرقين رب المشرقين ورب المغربين فبأي آلاء ربكما تكذبان مراج البحرين يلتقيان بينهما برزخ لا يبليان رب المشرقين فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان يخرج منهما يخرج منهما اللؤن والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان وله الجوار وله الجوار المنشآت في البحر كالأغلام فبأي آلاء ربكما تكذبان تكذبان كل من عليها فان ويبقى وجه ربك الجلال والإكرام فبأي آلاء ربكما تكذبان يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن فبأي آلاء ربكما تكذبان سنفرغ لكم أيها الثقلان فبأي آلاء ربكما تكذبان يا معشر الجن والإنس إن استطعتم أهم تنفذوا من أقطار السماوات والأرض أن تنفوا من أقطار السماوات والأرض فانفوا لا تنفون إلا بسلطان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فإذا انشقت السماء فكانت وردة كالديان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فيومئذ لا يسأل عن ذنب إنس إنس فيومئذ لا يسأل عن ذنبه إنس ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان يغرف المجرمون بسيماهم فيؤخذ بالنواصي والأقدام فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء فبأي آلاء يطوفون بين ربين حميم آلاء فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان فبأي آلاء ولمن خاف مقام ربه جنتان فبأي آلاء فبأي آلاء ربكما تكذبان جنتان فبأي آلاء ربكما تكذبان تكذبان جنتان خاف ولمن خاف فبأي آلاء ألاء ربكما تكذبان ربكما هعالاء فيهما من كل فاتحة زوجان فبأي آلاء ربكما تكذبان متكئين على فرش بطائنها من استبرق وجن الجنتين دان فبأي آلاء ربكما تكذبان فيهن نقع صرعة الطرف لم يتمثهم إنس قبلهم لم يتمثهم إنس قبلهم وناجان فبأي آلاء ربكما تكذبان كأنهم الياقوت والمرجان فبأي آلاء ربكما تكذبان ومن دونهما هل جزاء الإحسان إلا الإحسان فبأي آلاء ربكما تكذبان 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 لم يتمثهم لإنس قبلهم لم يتمثهم لإنس قبلهم ولا جان فبأي آلاء ربكما تكذبان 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 والجلال والإكرام صدق الله